مرحبا بكم في cuisine عفاف. اليوم باش نعمل لكم دقله محشيه بطريقتي. حضرت pâte بوفريوه كالعادة كما ريتوها، عملتها في غريبة الحمص. حطيت البوفريوه 200 غرام بوفريوه، عليهم 40 غرام لوز، عليهم 20 غرام ولا 30 غرام انت واش تحب. السكر رحيته déjà باش نوريكم l'appareil مرحيه. الطريقة هذه حضرتها pâte بنفس الطريقه. خذيت ال pistache، حطيت 200 غرام pistache، عليهم 40 غرام لوز، عليهم 30 غرام سكر. اللوز الابيض بعد كالي خذيت رحيت 200 غرام لوز ابيض، عليه 30 غرام سكر، نلميته بالزهر. باهي، في المرحلة الاولى عملتهم des boudins. في المرحلة الاولى مش نحاول نعملو نحشيو الدقله. الدقله هذه مش تقعد يا اما تمسحها، اني خاطر عملت quantité صغيرة غسلتها وشيحتها. توا باش ناخذ ال boudin تاع ال pistache، نعملوها بطريقتين: يا اما تعمل boudin هكا وتحط ال pistache عليه، تحط عليه الدقله، voilà، لازم كعبات دقله. باهي باهي، باش نبداو بطريقة هكا، voilà. زيت نحيه، هي طريف الدقلة صغيرة هذه، وإلا تعملهم كعبورات 7 غرامات. نقعد نستويهم. فما اللي بالنسبة للي يبيعوهم يعملوا سكر spécial، يا إما تعمل سكر بونتا العادي وتعملوا خفيف وتلم بيه، غير لا تعمل هذوما pâte باش تربح أكثر، خاطر باش تطلع لهم الكلفة أرخص. وإلا يعملوه بس بال fondant وال glucose، السكر spécial هذاك، ولا يعملوا السكر العادي سكر وماء. بالنسبة لي هذايا إذا أسهل ما فما إنك تعملها pâte تطلع صحية وأقل سكريات. يعني اللي انت تزينها تخدم على الزينة على هذه ثانية. به ناخذو كيف كيف، ناخذ البوفريوة. البوفريوة زيتت برشا، اذا مش تقلقني نولي نعمل كعابر واني مرتاح. على نحاول نجود، نحاول اقل نجود اكثر ما يمكن، لا باش هكا تمشي لي الخدمة اسرع. هذه لا زدت سكريات لا زدت حتى شيء، ما عملتش العسل، هاني حطيت السكر بودر وكهو رحيته مع بعضه. c'est déjà وريت في فيديوهات سابقة كيفاش عملت الغريبة، كيفاش رحيتها وطلعت هي pâte ها. تولي les pâtes voilà. ديما اختاروا دقله مزيانه وكبيره، يعني مش ملوجه عليها على خاطر c'est déjà تاع هكا نتاع الدار، اما هي تتقدم، نجم تزين دقله وتهزها في سهريه، نجموا تشقوا بها الفطر، تنجموا في العيد تقدموها، حتى ما تعملش الحلو، تعمل هكا شوية دقله زينة تتقدم. بالنسبة هذه البوفريو كملناه. توا باش نجي للوز. اللوز اللي هني رحيته برشا ما حققنيش زيادته. احسن حاجة انك تخليه بودر وتلمه بالزهر، يبدا شادد روحه خير، والا تعمل له العسل خفيف. خاطر يلزموش يقر زيت ومش يبدا يتلم، مش كيما البوفريوه وال pistache، كي يقر زيتها تتلم وتولي les pâtes. اللوز لا، يا اما تردو pâte، ومستحيل مش تردو pâte خاطر ماهوش مقلي، لا هو مقلي له شيء. تولي احسن حاجة كيما نعملو، كيما نلمو متاع كعك الورقه. اللوز نلموه، يا اما تلمو بالماء ورد والا تلمو بالزهر. voilà، نكمل الكعبة الاخرانيه. الميزان بحذايا هكا. باهي، باش نزين، باش نوريكم بعض النماذج في الزينه. خذيت شوية جليكوز، حليته بشوية ماء، والا اذا ما عندكش جليكوز ما تعقدهاش، اعمل سكر طبيعي هذاك نتاع العادة اللي نشحروا بيه خفيف، يعني هي عندي هذايا. خذيت لوز ابيض ورحيته ولونته بالالوان باش نربح في عاد تعملوا كل pistache. هذا لوز، كيف كيف هذا لونته بالاحمر. ال pistache، عندي pistache نحب نجم نزينو، تبدا نفس هنايا pistache. نواصل نحط، نجم نزين بالكعب. يبيعوهم les coffrets، تحطوه في coffret، تنجم تهزوه هدية معاكم السهرية العشوية. بعد كده ناخذ البوفريوة نفس الطريقة، ندهن بالجليكوز. عندي بوفريوة مرحية بودر، على نجم نزينها بالكعب. باش نواصل هذايا، كل واحد يزين حسب ذوقه. باش نواصل الزينة ونرجع لكم بعد هذايا، نواصل لكم باش نوريكم الدقله توا كيفاش نعملها كعابر مزيانه، نعملها des boules مزيانين. شنو؟